وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. إلهنا اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا طيبا مطيبا سخاء رخاء يجبى إليه ثمرات كل شيء اجعله واحة فينانة للأمن والإيمان ومأرزا للسلامة والإسلام. اللهم من أراده بسوء فاجعل السوء عليه أعجل واجعل الضرر به الحق. اللهم أمنه وسائر بلاد المسلمين. إلهنا وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى. إلهنا اجعل ولي أمرنا قائما بالمعروف آمرا به ناهيا عن المنكر منته عنه. إلهنا وفق خادم الحرمين بتوفيقك اجعل سعيه في هداك واجعل عمله في رضاك ووفقه وإخوانه والساهرين على أمننا يا رب العالمين.